قادر c'est un petit peu prématuré، حاجة من سابقه للاوان، مادام السيد ما شغلش منصب مسؤولية ولا مرة في الكره وفي الحركة الرياضيه، راح نشوفوه يقدر ينجح ويقدر يفشل، لان كره القدم ليست بعلوم دقيقه. وتسير المديرية العامة لنادي عندها ثاني قوانين. y a des tu es un employé، même تقول ما نخلص وانا وليد ال club ونحب ال club نخدم باطل، عندك le الادارة عندها قواعد تاعها. tu es un directeur général، تخدم لي الهيئة التنفيذيه.